السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. هذه عروض جديدة اللي غادي تكون في كازيون يوم الخميس المقبل 18 يونيو الى غاية 24 يونيو او نفاذ الكميه. نبداو على بركة الله بهاد la machine à laver، la marque ديال سينكين، اللي غادي تجيب الثمن ديال 2099 درهم، 7 كيلو. بالنسبة للطاقة ديالها راه كتجي اقتصاديه، فيها A3 plus، la garantie ديال عام دائما بطبيعة الحال. وهنا راه بعض المعلومات عليها. كذلك غادي يجيبوا هاد الحامل ديال الغسالة ولا ديال الثلاجات، تيجيو جوج pièces، 79 درهم، وفيهم دوك الروايد باش كتجي سهولة باش تحركوا la machine ديالكم. وبطبيعة الحال كنرافق لكم المنتوجات ب les catalogues باش كتشوفوهم كيفاش كيجيو. راه كيهزوا حتى 250 كيلو. كذلك غادي يجيبوا هاد المصلوح، la marque ديال توغوس، راه كيجي غير هكا غير صغيور، 149 درهم. وكيهز الماء 270 ملي، 2200 واط. ايضا غادي تكون هاد الاله ديال تحميص الخبز او هذاك ال pain de mie 160 درهم، كاينين فيها جوج بلايص وفيها 7 ديال الدرجات. وكل هادو عروض ديال عاشوراء. غتشوفوا معايا مازال اللعب اللي جايبين الاطفال في النهاية ديال الفيديو. هنايا راه كتخدم 750 واط. ودابا غادي ندوزو للعاب اللي جايبين هاد الدمية، هذه كتجيب كسوه صفراء وفيها سكاته، كتجيب الثمن ديال 50 درهم. واخا راه ما جايبينش الكمية مهمة بحال كيف جابت بيم الجمعة اللي فات، هادو جايبين غير واحد شوية. بطبيعة الحال الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش بالاشتراك في القناة، وكذلك تلايكوه باش يتقترح على الناس اخرين. غادي يجيبوا هاد المجموعة ديال الدميات هادو على شكل la sirène ولا حورية البحر، 18 درهم، باكية فيها جوج ديال الدميات تيجوا بحال هكذا. ايضا غادي يجيبوا هاد ال palette اللي عبارة على sac ب19 درهم، كيجي ال sac فحال هكذا كيتحل، وفي الوسط ديالو فيه ديك ال palette ديال الصباغات ديال البنيتات الصغار، وال sac راه كيجي بالسلسلة ديال البلاستيك. وهذا الكتالوج راه تيوضح الشكل ديال دوك اللعاب اللي قلت لكم. هنا كذلك كاينه هاد اللعبة، هذه 60 درهم. كاين حتى هاد المسدس ديال الماء، حتى هو كيجيب الثمن ديال 20 درهم. وايضا هذيك اللعبة ديال الفقاعات ب10 دراهم. وهنايا كاينه هاد السيارة اللي كتجيب جهاز ديال التحكم 169 درهم. كاينه حتى هادي ب 43 درهم، هاد السيارة حتى هي بجهاز التحكم. وكاين هاد الموتور ب 12 درهم. ودابا غادي نشوفوا العروض ديال هاد الاسبوع اللي مازال مستمر معاكم. كاين هاد الكرسي ب 149 اللي جابوه في جوج ديال الالوان، كاين حتى في الكحل وكاين هاد ال gris. كذلك كاينين هاد المظلات 169 درهم. راه فيهم بزاف ديال الالوان. هادو العروض ديال هاد الاسبوع اللي مازال مستمر معاكم. كاينه هاد المروحة هادي ب59 درهم، تيجي معاها ال prise ديال ال charge. جايبينها في بزاف ديال الالوان. كاينه هاد المروحة اليدوية اللي فيها العلم المغربي ب20 درهم. السرابت ديال الماعن جايبينهم في بزاف ديال الالوان. باكية فيها جوج ب25 درهم، بحال هادي فيها الصفر وال rose، وكاينه اللي فيها غير الابيض، باكية فيها جوج كيف ما غتشوفوا معايا. وهادو الثوب ديالهم زويون وكيشربوا الماء. هادو جاو كاملين في الابيض. كاينه هاد المجموعة ديال الكيسان، باكية فيها 12 ب59 درهم، تيجي فيهم هذيك الخميسه ديال المغرب، وكيجيو في بزاف ديال الالوان، تقريبا فيهم اربعة ديال الالوان. كاين هاد الفران encastré 659 درهم، حتى هادو راه جابوا فيهم بزاف. فيه ربعه ديال الريوس. كاينه هاد الكره ديال الوليدات اللي كتجي حتى هي قاصحة 49 درهم. هاد المجموعة ديال الطباصل، باكية فيها 25 ب3 دراهم، هادو ديال البلاستيك وزوينين هكا في الخرجات، jetables، كتستعمليهم من بعد كتلوحيهم. وإلا وصلتوا معايا حتى لهنا، نتمنى تكونوا اشتركتوا في القناة باش دائما يوصلكم الجديد، وخليوا لي تعليقات زويونين في حالكم، وشكرا بزاف على التعاليق الزوينة اللي كتخليو ليا، راه هي اللي كتشجعني باش كنستمر معكم وكنجيب لكم عروض مسبقه. ومع السلامة في فيديو اخر باذن الله.